17 ناقصين على القسم اللي باش تاخذ الباج. 4 قضايا. 4. عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة عائلة فاطمة ومنظر. اليوم الفيديو متاعنا ومشترياتنا للعيد قدرة ربي، والحاجات اللي خديتها اللي نستحقها في العيد. عندي انا déjà قوالب، juste زدت حاجات حاجتي بهم. لهنا اول حاجة عندنا القوالب هذوما نتاع اللوز، كما تشوفوا هذوما خديتهم من ال marché. القلب هذا على 2000، عندي كيفو في الزوزة، وزدت كملت هذايا متاع اللوز. وعندي ال motif هذايا، عندي متاع القلب متاعو السيليكون اللي تعملت بيه الشوكولاتة، وكملت خديت الموديل هذا البلاستيك. وعنا كيف كيف الموديل هذا، هذوما زوز الكعب على 1500. زاد هذايا طبعا جديد كما تشوفوا الموديل متاعو. وعندنا كيف كيف طبعا الغرايب هذا ديما ناخذ منه. عندي déjà كعبه وكملت هذوما كعبتين، هذوما من عزيزه presque ب2500 الكعبة. déjà مش نسحق نتاع في الغرايبه باش يبدو عندي برشا صوابع direct نعمل يعاونوني في الخدمة. لهنايا هاكا عندنا الشكل هذاك تاع الورده، وعندنا هذا تحبوا تخدموا بهذا ولا تحبوا تقلبوا تخدموا بهذايا. الاولى خاطر قاسي شوية وبعد يطوعكم في الخدمة. وعندنا لهنا القوالب هذوما، عندنا ال taille الصغير هذوما الالومنيوم، ديما ناخذ منهم نستحقهم. عندنا هذا القالب الصغير، والله نسيت ال diamètre نتاعو. نجموا انتم كان باش تخدموا فيه هريسة لوز حاجة تزول الحديد باش يسكر لكم الاتجاهات هذوما. هذا ب2880، 2900، 3000 presque. وهذا اكبر منه في الحجم ب4550. هذوما البارحة جابتهم عزيزة، عاملين فيهم على حلول العيد، مهبطين هذوما الحديد ومهبطين القوالب هذوما بتاع الغرايبة، مهبطين كيف كيف حكوك الشامية. الحكوك هذوما تنجموا تحطوا فيهم الشامية الحلو. باش نهبط لكم تاع الشاميه، ما نعرفش غدوه ولا وقتيه نعمل لكم مونتاج. وقتها حبيت عليهم الحكوك هذوما باش نحط فيهم الشاميه، لكن ما لقيتهمش. هذه الصغيرة متاع كيلو ب5980، 6000 presque. كما تشوفوا الشكل نتاعها، تنجموا تحطوا فيهم الشاميه، تحطوا فيهم الحلو، تعملوا بهم برشا recettes. وخديت اكبر منها، حبيت نفس اللون لكن ما لقيتش. اكبر من هذه متاع 2 كيلو كما تشوفوا، وهذا الغطاء نتاعها. نخليكم جولة خفيفة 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 في اخر الفيديو. هذه السومة نتاعها ب7000 كما تشوفوا السومة نتاعها. نخليكم في اخر الفيديو جولة صغيرة في عزيزة. هكا هاو لهني مبقى كان نقول لكم مشاهدة ممتعة. ما تنسوش الاشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنظر، واستنوني عندي برشا فيديوهات نكمل، خاطر عندي شوية خدمة نتاع حلو. ماكم تعرفوا رمضان و période عيد، donc ما نتفضاش. عندي فيديوهات مسجلة لكن ما صبيتش عليها الصوت. لهنا سجلته direct بالصوت direct باش ما نتعطلش ونعاود نصب الصوت. الحاصل كما حكيت لكم، ما تنساوش الاشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنظر، وتكتبوا لي commentaire ات est-ce que تحبوا حلو العيد من توا نبدا لكم، بديت لكم déjà في الزوزه، وشنو الحلويات اللي تحبوا نعملها لكم، سواء تكتبوا على المنتدى ولا تكتبوا لي تحت الفيديو. كما تشوفوا هذوما استنوني باش نعمل لكم بهم فيديوهات بقدرة ربي في القريب العاجل. توا كما بقى لي كان نقول لكم في الامان ومشاهدة طيبة للجميع، والما اشتركش في القناة ما تنسوش الاشتراك. bye.